بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم. في هذا التسجيل الثالث سأتحدث عن الضوابط المرتبطة بالمتعلم. قد سبق أن تحدثت عن الضابط النفسي الخاص بالمتعلم. من وجهة نظري الخاصة أننا عندما ندخل إلى قسم أو إلى مدرج علينا دائما أن نتساءل التساؤلات التي طرحت من قبل، تلك التساؤلات التي نسألها لأنفسنا أين كمدرسين أن نسألها أو أن نجعل الطالب أو المتعلم أو التلميذ موضعها، يعني أن نسائله نفس الأسئلة سألناها لأنفسنا. يعني محور الأسئلة السابقة سيكون هو المتعلم، بمعنى يجب أن ننظر من خلال تعاملنا مع الطالب مع التلميذ أو مع غيره، نحن كبيداغوجيين أن نبحث أن نفتش في ماذا؟ في ما يقبع خلف سلوكات الطلبة تجاه مدرسيهم من قناعات ومعتقدات وأفكار توجه سلوكهم اتجاهنا. ماشي فقط داكشي اتجاه السؤال أطرحه لنفسي على نفسي، ولكن أكيد أن هذا الطالب وهذا الطالب أو هذه الطالبة، هذا التلميذ أو هذه التلميذة تتصرف تصرفا معينا تجاه أستاذها، أو يتصرف تصرفا معينا تجاه أستاذه لأنه عنده فكرة معينة حول هذا الأستاذ أو قناعة أو معتقد معين حول هذا الأستاذ. يجب أن نبحث نبحث في هذه الأمور، نقوم ببحث ولكن في الفصل بالتصرفات المختلفة يمكن أن أستشف نوع الصورة التي أو التمثل الذي عند الطالب أو عند الطلبة عن الأستاذ الجامعي من جهة ككل، ثم عن الأستاذ إكس من جهة ثانية الذي هو أنا. كيف ينظر لي الطلبة؟ لأن هذا مدخل لإصلاح ذاتي أنا كذلك. أكيد أن الطلبة لا يحكمون هكذا، كما أن أحكامهم ليست مطلقة وليست بريئة، ولكن هي دليل. هي يمكن أن نقول أنها هذه الأفكار وهذه الآراء أنها مؤشرات بالنسبة لنا نحن كباحثين، لنا نحن كأساتذة. يجب أن نبحث في هذه المعتقدات التي تقبع وراءهم حول. لذلك يجب أن نفتش في أفكار ومعتقدات المتعلمين التي توجه سلوكهم اتجاهنا نحن، وأن نحاول توجيهها والتأثير عليها لا بالقول بل بالسلوك التربوي التواصلي الرشيد. لماذا؟ قصد إعادة بناء مواقف إيجابية عند المتعلمين اتجاه المدرس، وهذا لا يستدعي من طبيعة الحال خروج عن الموضوعية في التعامل معهم أبدا، ولا يستدعي بتاتا ألا تبقى مسافة بينك وبين الطلبة وبينك وبين التلاميذ. لا، سلوكاتك اليومية ستعطيهم أكيد تصورا آخر عن شخصيتك. كذلك يمكن أن نضع السؤال أن نتساءل عن أمزجة وطبائع المجموعة التي ندرس. كيف هم؟ أو على الأقل كيف هي غالبيتهم؟ ما هي الأمور التي تؤثر فيهم؟ كيف يمكن أن نتجنب سلبياتها وإيجابياتها؟ هذا عنصر أساسي يمكن كذلك أن نستفيد منه. كذلك يجب أن لا نعتقد وأن ندخل بمعتقد أو بقناعة خطيرة مفادها أن التلميذ أو الطالب له موقف سلبي مني. أنا كأستاذ تندخل الواد الحمقى ما تيحملوني. ليس فقط أن يكون عندك أنت موقف سلبي من التلميذ، بل أن تعتقد بأن الطلبة أو التلاميذ عندهم موقف سلبي منك. هذا معيق أساسي لعملية التعليم، سواء كانت في الجامعة أو كانت في التعليم الثانوي أو الإعدادي أو غيره. لأن
المدرس يرى نفسه منبوذا. هذه الفكرة القابعة والتي توجه سلوكه ماذا ستنتج؟ ستنتج شيئا أساسيا وخطيرا، وأنه لن يهتم بهذا القسم ولن يهتم بهذا المدرج، وسيأتي إلى الحصة وهو كاره، وسيدرس وهو كاره، ولن تظهر شخصيته الحقيقية الإيجابية. لذلك لا تهمني هذه القناعات السلبية إن كانت، لتكن هذه القناعات السلبية. أنا أحسن الظن فيهم وأقول إنهم لا زالوا صغارا أو ما إلى ذلك، وأبحث لهم عن أعذار، لأنهم بالفعل لا زالوا في مراحل النمو الأولى. عندما قلت ولو كنت فظا غليظا، ماذا يرافق هنا في جانب التلميذ أو الطالب؟ ابحث هل هؤلاء الطلبة أو التلاميذ يحترمونك خوفا منك أو احتراما لك؟ إذا كانوا يحترمونك خوفا منك فهذا خطير. يعني ينمحي هذا الاحترام بانتهاء مهمتك معهم، والتقى معك في الشارع ليسلم عليك، وقد ينتقم منك لأنه كان يهابك ويخافك. والأصل لا، العملية التعليمية التعلمية والعملية التربوية تنبني على الحب والود والإخاء والتعاون، لا تنبني بتاتا على طريقة متخلفة عشناها نحن مع أساتذة سابقين من سلطوية وخوف. ندخل القسم خطير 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 جدا. لا يمكنك بتاتا أن تتعامل معه بإيجابية، لا يمكن أن تستفيد منه، إنك تخاف منه وتنتظر الساعة التي تنتهي فيها محاضرته لتنصرف، لا تريده. وهنا خلق الرحمة عندنا في ثقافتنا أساسي، ولو اعتمدناه لكان بالنسبة إلي إيجابيا، ولكن يجب أن يؤجرأ فعل الرحمة الذي هو فعل مفهوم ديني، أن يؤجرأ في إطار منظومة من القيم الأساسية التي يمكن بها أن نطور سلوكا تربويا نابعا من ثقافتنا الذاتية، ونعمل من خلاله على إنجاح أفعالنا التربوية. خير، نمر الآن إلى لا أتذكرت شيء أساسي ومهم، هي عن الأب، ولكن يمكن أن تكون عن الأستاذ، وهو حديث للرسول صلى الله عليه وسلم فيه قول، ولكن ما يهمني الآن معناه. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: شر الناس الضيق على أهله. قالوا: يا رسول الله، وكيف يكون ضيقا على أهله؟ قال: الرجل إذا دخل بيته خشعت امرأته، وهرب ولده وفر، فإذا خرج ضحكت امرأته واستأنس أهل بيته. بحال الأسرة، بحال القسم، حيت ما تتكونش تيفرحوا انت ما كاينش، هذه مصيبة في التعليم وحتى في البيت. وتبغيتهم أن يضحكوا ويستأنسوا عندما تخرج، ويفرون عندما تأتي، تصوروا البوليكوب ما يجيوش يشوفوك، لا. ثم كذلك يجب أن ننظر هل بالفعل في إطار الضابط الرابع من هذه الضوابط، هل بالفعل يشعر المتعلم باهتمامنا نحن به؟ هل يشعر بهذا الاهتمام أم لا؟ إذا كان لا يشعر به فيجب أن نوضح هذا الاهتمام قولا وفعلا، نقولوا له ونوضحوا له، لأن مدخل أساسي لنمو هذا المخلوق، وكذلك لتطور العملية التعليمية وتطوير هذا الوطن. إذا كنا بالفعل نحب الوطن، وحبنا الوطن يتجلى في أعمالنا، خصوصا الأعمال التي مبدعة، على الأقل يجب أن نحترمها. إذا البحث في كرهه والبحث في حبه أساسيا. وثقافتنا الأصل فيها هذه الثقافة العربية الأمازيغية الإسلامية ثقافة أصلا فيها حب، إلا أنه قد يعرف شططا، ولكن فيها سلطوية
وقد تعرف شططا. والوسطية هي حد بين طرفي نقيض. وهي مدار العمل التربوي والعمل التعليمي، وإن كنا نستطيع أن نصل إليها فهذا أمر أساسي ويجب أن نهتم به. أقول ما تسمعون. السلام عليكم ورحمة الله.